السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا نزلنا العجينة تبارك الله ما شاء الله من ربع ساعة. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا رسول الله. من ربع ساعة لسه النحل ابتدى يقبل عليها ويطلع. اللهم صل على رسول الله. طبعا لو انتم ملاحظين العجينة زي ما انتم شايفينها، يعني مفرولة، يعني مش متماسكة لدرجة ان هي تنزل على الاطارات، لا النحل كده هيسحبها ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده. طبعا لسه من ربع ساعة دوبك لسه النحل بيطلع يستعلم عنها. تمام. دي طبعا العجينة السابقة، دي طبعا العجينة السابقة. بصوا الفرق ما بين العجينة السابقة، تمام، لزجه ازاي، والعجينه الحالية. تمام. بس دي طبعا انا كنت عاملها قبل كده مرة سابقه، لقيت اقبال النحل على العجينة دي افضل ما يكون على العجينة اللي هي زي ما انتم شايفين كده. تمام. دي طبعا لو في درجات حرارة ولا في مشكلة ولا في رطوبة زايدة في الخلية هتبقى مشكلة جدا. تمام. الله يبارك فيكم جميعا. احنا النهارده ان شاء الله الجمعة شهر 2 2022. الله يبارك يا رب في الجميع. النحل زي ما انتم شايفين كده يعني تبارك الله ما شاء الله هادئ. والله انا لو مش مستعجل، لان والله ريح يعني العمل، لو مش مستعجل كنت ممكن انتظر نص ساعة اوريكم اقبال النحل عليه. الله يبارك لكم جميعا يا رب، والله يجزيكم الخير. كده. اللهم صل على رسول الله. الواحد يعني اجى مطر، اجى منخفض جو، اجى اي شيء، المخزون موجود في الاطارات، مخزون موجود في الاطارات، والعجينه موجودة فوق، ما يبقاش فيه قلق نهائي. تمام. زي ما انتم شايفين تبارك الله ما شاء الله، الله يرزق الجميع يا رب. النحل زي ما انتم شايفين هادئ. نحمد الله ونشكر فضله يعني الحمد لله، بدون دخان والله العظيم ولا بدون اي شيء. النحل تبارك الله ما شاء الله. الله يبارك يا رب للجميع، وان شاء الله يكون سنة خير هذا العام على الجميع يا رب. مشكورين، شكرا جزيلا، تحياتي.